بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة هنتكلم عن ازاي نعرف البقرة عندها مشاكل في الهضم ولا لا، وهل هضم الأكل في الماشي كويس في الكرش بشكل جيد ولا لا. بنعرف الكلام ده من الروث، من لون الروث، من قوامه. بنعرف حالة الهضم داخل الكرش، يعني الروث بيعتبر مرآة يمكن من خلالها معرفة اللي بيحصل في الكرش، هل في هضم كويس ولا لا، في حموضة في الكرش ولا لا. مجموعة الصور اللي احنا هنشوفها دلوقتي هنلاقي ان كل صورة بتقول حاجة معينة او بتنبئ عن شيء معين. يعني الصورة الاولى ديت صورة احنا شايفين صورة روث سائل. الروث السائل ده لما نشوف روث بالشكل ده نعرف يبقى بيدل على ايه؟ بيدل على ان العليقة اللي بتاكلها البقرة نسبة البروتين فيها عالية. لما بتبقى نسبة البروتين عالية بتضطر البقرة تشرب مية كتير علشان تخرج النيتروجين الزائد الناتج من هدم البروتين، فبتشرب مية كتير عشان تخرج هذا النيتروجين. برضو ممكن يكون هذا الشكل من الروث السائل ناتج من وجود عبء حراري او هيت ستريس موجود على البقرة. البقرة لما بتكون حرانة بتشرب ميه كتير، الميه الكتير برضه بتؤدي الى ان الروث يخرج بهذا الشكل السائل. لو بصينا للصورة الثانية هنلاقي ان ده روث موجود فيه اجزاء من العليقة الخشنة بتكون طويلة، طولها بيكون اطول من 1.5 سنتي. لما بيكون اطول من 1.5 سنتي ده معناه ان كفاءة الهضم في الكرش منخفضة. وهنشوف دلوقتي هتتقاس ازاي الواحد ونص سنتي، وهنلاقي اجزاء من الحبوب بتخرج شبه كامله، ده معناه انخفاض الهضم داخل الكرش. الصوره الثانيه برضه صوره روث، هنلاقي ان فيها مخاط وفيها اللون الاحمر ده مايوسين. هنقول ايه المايوسين ده دلوقتي. وده مخاط، المخاط اللي هو لما بتيجي تمرر او تمشي طرف الحذاء على الروث او بخشبه على الروث بتلاقي ان الروث انفصل وبسرعه انضم على بعضه تاني، ينفصل وبسرعه ينضم لبعضه تاني. الانضمام ده السريع ده معناه ان الروث ده فيه مخاط، يعني البقره عندها حموضه، المخاط ده سببه التهاب حاد او وجود جرح في انسجه المعده او الامعاء، وهنشوف الكلام ده دلوقتي. طيب الصوره اللي بعدها برضو نفس الشيء، بيبقى فيه مخاط وفيه مايوسين. وجود المايوسين ده بيدل على حدوث تآكل أجزاء المعدة. ليه؟ برضو هنشوف دلوقتي. يعني وجود المايوسين ووجود المخاط بيدل على وجود حموضة في الكرش. لما بيحصل تآكل في جدار المعدة بيحصل بالشكل ده كده. لما بيحصل هذا التآكل فبتبتدي البقرة تفرز مايوسين علشان تعالج هذا التهتك وهذا الجرح. جزء من هذا المايوسين بينزل في الروث فبيبان زي ما شفنا في الصورة اللي قبل كده. اما نلاقي الروث في مايوسين يبقى البقرة دي عندها حموضة وعندها تآكل او جرح في الامعاء. المايوسين لما ناخده من الروث ونغسله ونشطفه بالميه بنلاقي المايوسين واخد هذا الشكل. طيب هنلاقي هنا حاجه، لما نلاقي ان الروث الناتج من القطيع كله ليه نفس اللون ومتشابه، الروث متشابه في كل القطيع ما عدا مثلا حوالي 5%، دي نسبة مقبولة ل 5%، يبقى ده معناه ان الاكل بتاع البقر مخلوط خلط جيد. اما لو زادت النسبة عن 5% يبقى ده معناه ان الاكل مش مخلوط خلط جيد. يعني نلاقي في بقر بينقي او يعمل انتقاء لبعض انواع من العلف التي ام ار، ياخد نوع معين ويسيب نوع، وبالتالي ده بيأثر على لون
الروث اللي طالع وعلى قوام الروث اللي طالع. طيب هنقدر حجم الحبيبات الروث ازاي، او حجم حبيبات العلف؟ احنا قلنا قبل كده ان الروث لما يكون فيه حبيبات العلف الخشن طويله اكتر من 1.5 سم او 1.2 سم، ده معناه ان في حموضه والهضم ماشي بشكل غير جيد. طيب نعمل القصه دي ازاي؟ ان احنا بنختار من كل عنبر 5 بقرات وناخد منهم كوبايه من الروث، زي مثلا الشكل دوت. بناخد كوبايه من حوالي 5 بقرات من كل عنبر، ونغسلها بالميه، نحطها في مصفى كده ونغسلها بالميه. المصفى ديت مواصفاتها قطرها 17 سم وعمقها 9.5 سم، وحجم فتحاتها، وده الشيء المهم، من 1 ل1.5 ملي متر. ده مهم جدا. حجم الثقوب او حجم الفتحات بتاعه المصفى 1 ل1.5 ملي متر. بعد ما بنغسلها بالميه على المصفى بنسيبها تنشف، فبيبقى الشكل بتاعها هو الشكل ده بعد لما بتنشف. هنشوف بقى فحص هذا الروث الناشف. طبعا دي المصفى بعد ما غسلناها علشان نستخدمها بعد كده في تقييم الروث لحيوان تاني. بعد ما نشف الروث وخدناه من المصفى ونشف، هنلاقي الروث اللي على اليمين ده ناتج من بقره، والروث اللي على الشمال ده ناتج من بقره تانيه. الروث دوت اللي على اليمين بنلاقي الالياف طويله اكتر من 1.2، ده معناه ان الهضم في الكرش ماشي بشكل غير جيد، وان الاكل ما بيتهضمش بشكل سليم. اللي على اليسار ده هنلاقي ان طول الحبيبه بتاعته صغيره، تبقى اقل من 1.2 سم، وبالتالي ده معناه ان الهضم في الكرش ماشي بشكل جيد. طيب ده روث برضو ناتج من بقرة بتاكل بذرة قطن من ضمن العليقة بتاعتها، يعني بذرة قطن كاملة. هنلاقي ان بذرة القطن طالعة كاملة في الروث اهي، طالعة كاملة في الروث. ده معناه ان الاكل ما قعدش في الكرش فترة كافية عشان يتم هضمه هضم كامل، فالحبوب خرجت من الكرش ونزلت في الروث. نفس الشيء هنا برضو بنلاقي حبيبات الاعلاف الخشنه او الليفه بتاعه الاعلاف الخشنه طويله اللي موجوده في الروث. ده طبعا روث مجفف، بيبقى طولها اكتر من 1.2 سم زي ما قلنا، فده معناه برضو ان البقره عيانه والاكل ما اتهضمش في الكرش هضم جيد. طيب ده برضو روث تاني هنلاقي فيه حبيبات ذره كامله، حبيبات ذره كامله. ده معناه ايه؟ ده معناه ايه ان حبيبات الذره الكامله دي اللي موجوده في الروث؟ معناه ان الذره ديت المفروض يتم جرشها قبل ما نحطها في العليقه. جرشها مش طحنها، لان في بعض الناس بتطحن الذره. هو الصح الذره لما نديها للابقار نجرشها مش نطحنها، عشان لما بنطحنها الطحن بيؤدي الى ان هي بتتخمر بسرعه وينتج حمض اللاكتيك بسرعه بكميه كبيره ويتراكم في الكرش بكميه كبيره ويسبب حموضه. يبقى الذره لازم نجرشها، مش نديها سليمه ولا نطحنها. طيب الروث احيانا بنلاقيه روث رخو، روث طري كده. ده بيدل على ايه؟ بيدل على حاجه من اتنين: اما البقره عندها حموضه في الكرش، او نسبه البروتين في العليقه زياده. طب ازاي نفرق بينهم؟ ازاي نعرف ان الروث الرخو ده اللي ناتج من البقره دي نتيجه حموضه ولا نتيجه زياده البروتين في العليقه؟ لو لقينا ان كل الحيوانات بتخرج روث رخو، كل الحيوانات بتطلع روث رخو، ده معناه ان البروتين في العليقه زايد. ليه؟ ما ينفعش نقول ان ده معناه حموضه، لان ما ينفعش يبقى كل الحيوانات اللي في المزرعه كل القطيع عنده حموضه، لكن الابقار كلها بتشترك في ايه؟ بتشترك في الاكل اللي كلته. يبقى لما كلهم يطلعوا روث رخو يبقى معناها
ان البروتين زايد في العليقه. لكن لما نلاقي شويه من الحيوانات بتخرج روث صلب، وشويه من الحيوانات التانيه بتخرج روث طبيعي عادي، وشويه تاني من القطيع بيخرج روث رخو، يعني الروث متنوع، في تنوع، في اختلاف، يبقى ده معناه وجود حموضه، وليس معناه زياده في بروتين العليقه. طيب الجدول اللي جاي ده بيلخص الاسباب الغذائيه للاشكال المختلفه للروث. يعني مثلا اسباب غذائيه، ممكن البقره تكون عيانه، دي قصه تانية. لكن الاسباب الغذائيه لما الروث مثلا يكون رخو، سببه مجموعه اسباب. ممكن يبقى زياده نسبه البروتين في العليقه، وزي ما قلنا البروتين لما بيزيد في العليقه بتضطر البقره تشرب ميه كتير عشان تخرج النيتروجين الزائد، فبالتالي الروث بيبقى رخو نتيجه زياده الميه. ممكن تبقى في حموضه، ممكن تبقى زياده الاملاح. الحيوانات طبعا لما يكون العليقه بتاعته فيها املاح كتير بيشرب ميه كتير عشان يخرج الاملاح. لما بيكون في اسهال، لو هو سبب غذائي، بيبقى وجود حموضه او وجود عفن في العلف. دي الاسباب الغذائيه بتاعه الاشكال المختلفه للروث. عشان ما نضيعش وقت طويل، الجدول موجود اهو. طيب الروث الناتج من الابقار اللي بترتفع فيها حموضه الكرش بيحتوي على فقاقيع. ليه الروث الناتج من البقره اللي عندها حموضه بيكون فيها فقاقيع؟ لما بتبقى البقره عندها حموضه عاليه في الكرش، بيحصل الحموضه العاليه بتؤدي الى ايه؟ احد اضرارها ان البكتيريا اللي بتهضم الالياف بتموت. اعداد كبيره من البكتيريا اللي بتهضم الالياف بتموت، وبالتالي الاعلاف الخشنه ما بتتهضمش هضم كامل، فتخرج من الكرش تروح للامعاء الغليظه، بتفضل موجوده في الامعاء الغليظه، يحصل لها تخمر، وينتج من هذا التخمر غازات. الغازات دي بتخرج مع الروث وتسبب فقاقيع. يبقى الفقاقيع دي سببها الغازات الناتجه من تخمر الاعلاف الخشنه اللي ما اتهضمتش كويس في الكرش وراحت الى الامعاء الغليظه. ما اتهضمتش كويس في الكرش ليه؟ عشان الحموضه العاليه موتت اعداد كبيره من البكتيريا اللي بتهضم الالياف. طيب برضو الروث اللي بيخرج من البقرة اللي عندها حموضة بنلاقيه لامع. ليه لامع؟ في لمعة كده. ليه لامع؟ البقرة لما يكون عندها حموضة بتخرج كمية كبيرة من الأحماض من الكرش وتروح للأمعاء الغليظة. لما بتروح هذه الأحماض للأمعاء الغليظة أو للمعدة بتسبب تآكل في جدار المعدة والامعاء، فتبتدي البقره تفرز مايوسين علشان تعالج هذا التهتك او هذا الجرح اللي حصل في جدار المعده. المايوسين ده او المخاط ده بيخرج مع الروث ويديله لمعه. يعني عشان كده الروث اللي خارج من البقره اللي عندها حموضه بيكون لامع وبيكون في فقاقيع. وزي ما قلنا ليه فقاقيع ليه؟ طيب لا، بنلاقي الحبوب بتخرج سليمه في الروث. بتخرج سليمه في الروث لسببين. اول حاجه عدم وجود الكتله او الحصيره في الحصيره الغذائيه او الكتله الغذائيه في الكرش. ايه هي الحصيره دي؟ الحصيره دي اللي هي كتله الاكل بتاعه العلف الخشن. لما الحيوان بياكل اكل خشن بكميه مظبوطه بتعمل زي حصيره او كتله غذائيه بتمنع الاكل، بقيه الاكل ان هو يمشي من الكرش بسرعه بدون ما يتهضم، لا بتحجزه فتره لغايه ما ياخد الوقت الكافي لهضمه. لكن لو الحصيره دي مش موجوده او موجوده بكميه بسيطه، يعني الاعلاف الخشنه نسبتها قليله في العلف، بدون طبعا ما ندخل في نسبه الرافج كونسنتريت ريشيو، دي قصه ثانيه. لكن بصوره عامه لو نسبه الالياف او الاعلاف الخشنه قليله في العليقه، يبقى الحصيره دي مش موجوده او موجوده بكميه صغيره، فما بتقدرش تحجز الحبوب عشان تتهضم هضم كامل، فبتخرج الحبوب من الكرش بسرعه وتنزل في الروث وهي كامله او شبه كامله. السبب الثاني ان في حبوب بتبقى سريعه التخمر
زي الشعير وزي الشوفان. وفي سريعة التخمر دي بتخرج بسرعة من الكرش بدون ما يتم هضمها بشكل كامل. وفي حبوب بطيئة التخمر زي الذرة والسرجم، دول بيتخمروا ببطء، وبالتالي بتلاقيهم خدوا الوقت الكافي للهضم بتاعهم. علشان كده لو هنستخدم الذرة والشعير في العليقة، الاتنين مع بعض الذرة والشعير نستخدمهم مع بعض في العليقة، فأفضل نسبة لاستخدامهم هي 1:1، لأن في واحدة بطيئة التخمر اللي هي الذرة، وفي واحدة سريعة التخمر اللي هي الشعير. لأن ما ننساش إن الحبوب السريعة التخمر بتطلع كمية كبيرة من حمض اللاكتيك اللي بيسبب الحموضة. فيبقى شو نحط النص من الحبوب الشعير اللي هي بتبقى سريعة التخمر، ونص التاني ذرة اللي هو بطيء التخمر، عشان نتلافى حدوث الحموضة. لون الروث برضو بيعرفنا نوع الاكل اللي الحيوان بياكله. يعني لون الروث، لو هو الروث مثلا لونه اخضر غامق يبقى البقر بتاكل برسيم او تتغذى على مراعي. لو لون الروث بني يبقى ده معناه انها بتاكل كميه كبيره من الدريس. لو لون الروث رمادي ده معناه انها بتاكل نسبه عليقه فيها نسبه عاليه من الحبوب. طيب الروث تم تقسيمه الى 5 درجات، 5 سكورز. لو شفنا الصورة الأولى دي سكور 1، ده المانيور سكور 1 اللي هو بيبقى سائل بالشكل ده، وده زي ما قلنا سببه زيادة نسبة البروتين أو زيادة الأملاح، وطبعا نقص الألياف في العليقة. ده الشكل ده سكور 1. الشكل ده اللي هو سكور 2، ده لما بينزل من البقرة بيعمل صوت في الأرض وبيعمل طرطشة زي ما احنا شايفين في أجزاء كده على الجوانب، دي طرطشة من الروث اللي نزل من البقرة، وبيكون موجود بالشكل ده كده. ده بيدل على انخفاض الألياف في العليقة، أو البقرة كلت كمية كبيرة من البرسيم، او نسبة البروتين بتبقى زيادة. ده اللي هو سكور 2. لو شفنا سكور 3 وده الايديال، ده النموذجي. الروث لما يكون بالشكل ده بيبقى نموذجي، وده بيدل على ان الهضم حصل في الكرش بشكل جيد، وان معدل مرور الاكل خلال القناة الهضمية بيتم بمعدل كويس، وبالتالي الروث بينزل نموذجي بالشكل ده. ده الروث ده بيبقى بيرتفع عن الارض حوالي من 3.5 الى 5 سم، وده معناه ان العليقة متزنة والهضم بيتم بشكل جيد. يبقى السكور 3 ده السكور الايديال او النموذجي. لو شفنا سكور 4، بينزل السكور 4 مش في شكل دايرة كده او مش في شكل حلقة، في صورة كومة، وبيبقى ناشف، شكله كده سميك وناشف، وبيكون مرتفع عن الارض اكتر من 5 سم، اكتر من 5 سم. ده بيبقى سببه ايه؟ بسببه انخفاض نسبة البروتين في العليقة وزيادة الالياف. والشكل ده او السكور ده بيبقى موجود عادة في الابقار الجافة والابقار الكبيرة السن. ليه؟ لأن الأبقار الجافة والأبقار الكبيرة في السن نسبة البروتين في العليقة بتبقى منخفضة، لأن الأبقار العالية الكبيرة في السن بيبقى إنتاجها من اللبن منخفض، فبالتالي نسبة البروتين في العليقة بتاعتها منخفضة. نفس الشيء بالنسبة للبقرة الجافة، ما بتجيبش لبن، فنسبة البروتين في العليقة بتاعتها منخفضة، فبيدي الروث بتاعها، فبتدي روث بهذا الشكل. ده بقى الروث ده بقى اللي بيبقى سميك وجامد وبينزل في شكل كور بالشكل ده، كور سميكه كده صلبه. ده بيدل على ان البقره بتاكل كميه كبيره من القش، وبيحصل والعليقه بتاعتها منخفضه في نسبه البروتين. ده طبعا غير مرغوب فيه خالص يعني. طيب الروث المفروض الدرجة المثلى للروث في كل مرحلة من مراحل الحليب. يعني مرحلة الحليب المبكرة المفروض درجة الروث بتكون من 2.5 ل3. مرحلة الحليب المتأخرة بتكون درجة الروث بتاعتها من 3 ل 3.5. مرحلة الجفاف الأولى اللي هي الدراي أوف درجة الروث بتاعتها من 3 ل 4.
درجة فترة الجفاف الثانية اللي هي الكلوز اب درجة الروث من 3 ل 3.5. وهنا هنلاحظ حاجة، ان الرقم المشترك بين الجميع بين كل المراحل هو رقم 3. يبقى الروث 3 زي ما قلنا هو الروث النموذجي اللي المفروض يكون موجود في الروث اللي الهضم بتاعها بيتم بشكل طبيعي. شكرا، ونلتقي إن شاء الله في فيديو قادم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.